السلام عليكم مشاهدي ومتابعي قناة ماركت ايموبيلي طنجة، نتمنى تكونوا في افضل الاحوال داخل او خارج ارض الوطن. اكيد انكم عرفتوا هاد البلاصة هذه قبل ما نقدمها لكم، فانا اليوم ما كاينش في طنجة ولاول مرة على القناة ديالي غادي نقدم لكم شقة كتواجد في مدينة الزرقاء، مدينة شفشاون. انا متحمس بزاف وفرحان حيت غادي نقدم لكم اول مرة شقه وفين في مدينة شفشاون، المدينة الزرقاء الساحرة. شخصيا من العشاق ديال هذه المدينة هذه. غادي نقدم لكم الشقة للبيع في هذا الحي هذا. وقبل كل شيء شكرا لصديق القناة واللي شخصيا تواصل معايا، وهاد الفيديوهات هادو راه صورهم صاحب الشقة. تحية لك صديقي، شكرا لك وشكرا للثقة ديالكم اللي كتوضعوها فينا. وهذه هي الشقة امامكم عزيزي المشاهد، المساحة ديال 104 المتر، ثمن جد مناسب مقارنة بالمدينة والقيمة السياحية ديالها اللي كتمتاز بها، سواء شريتوها العطلة او شريتوها تستثمروا فيها، فهي شقه يعني مربوحه كيف ما كيقولوا. كيف ما كتشوفوا تبارك الله المساحة ديال 104 المتر، فيها جوج ديال الصالات امامنا، وعندها كذلك هذا البالكون هذا واللي تقدروا تجلسوا فيه وتطليوا على المناطق اللي محيطه مدينة شفشاون، الجبال ديالها، وكذلك كيف ما شفتوا الشارع تبارك الله كبير، الحي classe. فهذا الحي هذا الاسم ديالو، فانا حاولت ناخذ جميع المعلومات من عند صاحب الشقة وتبارك الله عليه، فهو عطاني الامور كاملة بحال انني انا اللي مشيت صورتها تما. فبالنسبه للاسم ديال الحي شارع عبد الرحمن الشريف. بالنسبة لهذا الحي هذا فهو قريب بجوج دقائق على الوسط المدينة. كذلك بالنسبة للمرافق موجودة، المرافق الادارية، المرافق الصحية، المتاجر، باتيسري، قريبه المحطة الطرقيه كذلك 5 دقائق وانت في المحطة. الشقة كتكون من جوج ديال الغرف، جوج ديال الصالات، حمام ومطبخ مجهز وبالكون. هذه الاطلاله عزيزي المشاهد ديال الشقة. بالنسبة للصالات بجوج كيشوفوا على الشارع، وما تبقى من الشقة كيشوفوا على ال patio. كاينه المطبخ وجوج ديال الغرف واللي كيشوفوا على ال patio، غادي نشوفوهم بعد قليل. بالنسبة للثمن عزيزي المشاهد فهو 65 مليون سنتيم، ثمن جد مناسب عزيزي المشاهد. بالنسبة للشقه كتواجد في الطابق الثاني، العمارة ما فيهاش بزاف ديال السكان، في كل طابق كيتواجدوا جوج ديال الشقق. المجموع ديال الطوابق فهما 3 يعني عزيزي المشاهد. فبالنسبه لهاد الشقة هذه فهي يعني calme، هادئة، وحتى الحي هادئ classe عزيزي المشاهد. بالنسبة للمرافق اللي بغيتوه موجود، وهذا هو المطبخ كيف ما كتشوفوا، بلاكارات الفوق بلاكارات لتحت. ف يعني الشقة تبارك الله نقية وما مسكوناش، فهي يعني كيجيو لها مرة صاحب شقه. وللاشاره اللي عنده شقه في طنجه وبغى يعمل تبادل مع صاحب شقه يعني مرحبا به، يمكن ليه. فصاحب الشقة اصلا لظروف خاصة وجعلته انه يجي لطنجه، داكشي علاش فهو فكر يبيع هاد الشقة هادي، وقال لي الا كان شي واحد عنده شقه في طنجه وبغى يتبادل معايا مرحبا به، نتفاهموا انا وياه. اللي المزيد من التفاصيل تواصلوا معايا على الرقم اللي كيبان لكم في اسفل الفيديو. هانتوما تبارك الله كيف كتشوفوا كيصور دارو بالتفاصيل الصغيرة والكبيرة، كيصور لي السقوف، الزليج، يعني كيف بحال كتسراوها. وراه شحال مونطيت فيها، يعني بزاف الحاجات زولتهم، هو يعني كيصور كل شيء، يعني كيحاول يقرب اي واحد يعني بغى يشوفها في الفيديو، كيصور كل شيء تبارك الله. شكرا بزاف. وحتى نتوما الا كان عندكم نوع من العقار بغيتو تعرضوا على القناة سواء في طنجه او تطوان يا مناطق الشمال بصفة عامة، تواصلوا معايا على الرقم اللي كيبان لكم في اسفل الفيديو. هذا هو العرض اليوم عزيزي المشاهد. هذه هي الغرفة الثانية كيف ما كتشوفوا، الغرفة الاولى عفوا، الغرفة الثانية هما السراج منيت اللي بانوا في ال patio من هذه الغرفة هذه. كيف ما شفتوا من قبل. الغرفة الثانية ما كاينش المفاتح عزيزي المشاهد. بالنسبة للمساحه ديال الغرفة الثانية 20 متر تبارك الله، يعني حتى الغرف كبار، المساحة ديال 104 المتر تبارك الله كيف ما شفتوا. حتى الحمام جا ما بين جوج ديال الغرف. الثمن كيف ما قلت لكم 65 مليون سنتيم. هذا هو الحمام وهذا هو العرض اليوم. اللي عندكم شي سؤال او استفسار او بغيتو حتى ال localisation ديالها نصيفطها لكم، والله يسهل على الجميع. المفاهمه كتبقى مع صاحب الشقة، والله يجيب السهلة والتيسير للجميع. وإلا كنتي عزيزي المشاهد اول مرة كتشاهدني، فما عليك الا تعمل الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلك الجديد ديال العقارات ديالنا، وتعيش معنا رحلة البحث على مختلف العقارات سواء في مدينة طنجة أو في جل المدن الشمالية. إلى اللقاء ونتلاقاو في فيديو جديد.